حبيبي راك خدام، سامحني. معليش، ماشي. يا خو، حبيت نسقسك حاجه بك، سامحني بزاف، عذرني يا خو، انت jeune كيما انا ما متفاهمني. لا لا، ماشي مشكل. يا خو، حبيت نجي نخطب واحد الطفله يا خو، لعل تسكن في هذه الباطيمه ولا الباطيمه اللي منها، حبيت نسقسيك. ماشي هادو ماشي باطيمات فوق، هادو فيلات يعني. اه d'accord خو. ماشي باطيمات. يا خو، حبيت نسقسيك عليها يا خو، اذا بغيت تنصحني. انا حبيت تما نخطب وانا يا خو شغل بالك خاطيني البيت، ما نعرفش وخفت نترمى على راسي يا خو، قلت بالك انت تكون هنا ولا لا. تعرف. لا، ما نسكنش لهنا، انا راني خدام بك خو. ما عندكش فكره يا خو؟ ما تما عنديش والله غير. حبيت نسكن نسقسيك اذا هنا. تما شغل فاميليا بالطبع، est-ce que الطفله شغل إيه يا انتيك. خو، شوف، انا والله ما نسكن لهنا انا، ولادو ماني نخدم لهم برك. صحيح. فاهم؟ بصح يا خو، واش حابني نقول لك؟ شفت هادو الامور يا خو، انا نحكي على نفسي يا خو، اتكل على ربي اخطبها، اتكل على ربي اخطبها يا خو، من بعدك هذيك تعرفوا شغل كيما نقولوا في الحلال خير يا خو، شغل حاجه شغل قصه الباب الكبيره، خاطر capable يا خو تلاقى بك شي واحد لهنا ولا يكون عنده ماس ولا مع الفاميليا هذيك يا خو، بالك ما يقدر مني يكرهها. على راسي ما بارك يقدر الله تما بالك يكرهها. تما واحد يتوكل على ربي من الباب الكبيره، السلام عليكم. بارك. ومن بعدك يظهر est-ce que صح يا خونا عايشين هذيك. في واحد الوقت، اسمح لي العزيز، شغل راني خايف يا خو، شغل عباك الايامات الاولين دائما الانسان يوري غير الحوايج الشابين ديالو. بصح راني خايف معليش. يتصنع، علاش راني حايب لا لا. نسقسيها. بصح هذوك انت ومن بعد انت وتخمامك انت سيد découvrir يا خو. رب انت شنو خدمتك يا نخدم la peinture. la peinture بك؟ اه، la peinture. la peinture بك، اذا معليش. نعم. كاين واحد الفاميليا نعرفهم يا خو، سامحني اني دخلت هكذا نخرج لك من هنا. معليش، اسمع لي ماشي واش مشكل. ظهرت لي انسان انتيك انا ربي تما. يحفظك، ماشي مشكل. كاين واحد الفاميليا يا خو، vraiment محتاجين يا خو. اللي تقدر تخدم لهم باطل ونعطي لك سومه خفيفه، انا من انا نحن الخير تما على كل حال. ربي اذا تحب يحفظك. تشاركني في الخير يا خو، ربي يحفظك. يا خو، ماشي مشكل، نعاونوك. والله غير sérieux من قلبك خو، تما والله غير بصح عطيني كلمه اخوي دسر. يا خو، شوف، نقول لك حاجه، لو كان ما نخدم لهمش نقول لك دوكا ما نخدم لهمش، ربي ما نعيكش يحفظك. وما نعياش. يا اخو ما صح، نصرحك يا اخو، شوف، والله جبت معي تجربه اجتماعيه يا اخو، اقسم الله بالله. يحفظك، ربي والله يحفظك. تجربه دوك نفهمك، وانا راني نفيلمي فيك على بالك، ما تزعفش عليا بك يا لا اخو. لا، عادي. ويا اخو نحن نبارطاجيك. صح، ما كاش كاميرات يا خو. دوك نفهمك، دوك نفهمك، دوك نفهمك، دوك نفهمك. sérieux يا أخو، والله لا. عرش. والله العلي العظيم غادي نفيلمي فيك يا أخو. انا ندير تجارب اجتماعيه دائما، شغل نقيس واحد المواضيع يقيسوا المجتمع يا اخو. فهمت. ونحب نجوز des messages، وانا نحب نقيس la jeunesse، نحب ربي يحفظك خويا. انت واش هضرت حاجه شابه parce que الناس بزاف ما يتوكلوش على ربي ويدخل توسويس والشيطان. بعد حياتك انت لا كنت مبروغرامي حياتك. والله غير بارك الله تفزل. صح يا اخو، هاد كاين واحد العائله هذه، صح شنو نقول لك يا اخو، راهم بزاف محتاجين يا ماشي اخو. مشكل والله. زوا ولا راح نديروا لهم مبادره، كل واحد باش يعاون، انت تقدر بك تجي تعاوننا. يا خو، شوف الدنيا هذه. وشنو عندك يا اخو؟ عندك page تاعك ولا site web؟ عندنا ابو قصي، ابو قصي 16. ابو قصي 16. 16. ابو هذه. هذه هي. ابو قصي 16 يا خويا، تمد لي كلمه يا دوك انا نطفي الكاميرا يا خو، نهضروا تما، تمد لي كلمه يا خو، تجي تخدم لهم يا يا خو، طفيها و ربي يحفظك والله. يا خو، شوف، هذه هي، شفت الحاجه اللي حنديرها موراها. زعما كي نخدموا لهاد الدار، على كل حال ربي معاهم، موراها على بالي بلي شغل الله عز وجل حيفتح عليا. امين يا رب، والله امين، الله كاين ناس صح محتاجين والله، ربي يا خو، ماني اما القصه تاع الطفله والله عاود نقصر معك خويا العزيز. انا والله غير. وربي يحفظك، وعجبتني.